شوفوا البنات المشحاح، نوصيك بنات المشحاح والقمارجي وبودين هذاك اللي يسمع للناس، هذوك الثلاثة jamais تزوجوا بهم بنات، هذوما يسودوا لكم السعد تاعكم بنات. يسمع الهضرة تاع الناس هذاك c'est pas bon. القمارجي قادر يقمر بك عادي normal، كيما دموع لوليا كشتو قمر بنتو. ولا ال colique هاي على بالكم واحد كي يروح يسكر واش يجيب؟ يجيب الامراض، يجيب النساء، يجيب عندك. واحد كي يروح يسكر واش يجيب؟ يجيب الامراض، يجيب النساء، يجيب عندك. غير هادوما الناس خطيك منهم. bon انا كي نقول لك colique البنات كاع اللي مبلي بكاش بليه هيك، فهمت؟ بليه يعني قاويه، فهمت؟ مش واحد يشرب de temps en temps l'occasion هيك مع les copains تاعو كل ça c'est rien du tout. واحد يشرب vraiment ولا واحد مدروقي vraiment تاع الصح، هذوك غير اجبدوا رواحكم. هذاك النهار ما يلقاش la dose تاعو راهو يبيعك، يضربك، يدير لك واش الشي اللي ما جينيش في الراس تاعك يديروا قادر يديروا لك. C'est le manque، le manque يدير حوايج بزاف. وين كيما نهضري نعطي لكم واحد الحاجة البنات شفتها في التيك توك والبارح قلت لكم نعطيها لكم. كي تتفرجي في دعوة لوليا نتفرج فيها tout le temps. وين هذا المسلسل اختي؟ تواضع حبيبتي، ما انا ما نعرفش. فاتي سلام حبيبتي، صحة رمضان. انا ما عنديش كان انا ما عنديش la télé خلاص pour vous dire. انا نلقاه sur YouTube. سامسون merci. Sur YouTube قناة سميرة je crois un truc comme ça. البنات ديري دموع لوليا، مسلسل دموع لوليا دوك يخرج لك. ديري الحلقة الاولى، البارح تفرجنا الحلقة الثامنة. يعني c'est des histoires صح صراو البنات، y a pire que ça، y a pire que ça. المهم حبيت نعطيكم واحد الحاجة البنات. المهم سيدي زوز نساء كبارات يلعبوا في التيك توك، ما فيها والو، ما كان حتى شي، قاعدين يلعبوا ils s'amusent entre eux، معليش ما كان حتى مشكل. صح تاع المجتمع. Oui. شكرا اختي مكة التواضع بلا ما de rien ma chérie. المهم قال لهم راسهم العبوا الجولات، لعبوا الاحكام. ساره ميرسي عمري، ميرسي الله يخلف عليك. قال لهم العبوا الاحكام، لعبوا الاحكام، واحدة ربحت واحدة خسرت. المهم قالت لها نندب طحت انا تانك. قالت لها البنات ديري كيما هكا 10 مرات هكا، قالت لها ديري هكا وديري هيك 10 مرات. المهم مسكينه ما نعرف المرة الثالثة ولا الرابعة ولا ما عرف قداه، وتجي مكركبه طاحت. ياكي شفتها موت بالضحك. والبارح قلت لكم نعطي لكم الفيديو كان لهنايا، درك normalement اني بعثته هنايا في التليفون هذا. طاحت في اوبيرا، ما نعرفش شكون اللي قاعد يسب لك. استنى parce que هذا ما فيش. يا ربي يا ربي يا ربي يجيني ال réseau. هيا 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 هيا. ال réseau ما عنديش. اوليفي سلام. سولينا سارة ميرسي عمري، ميرسي الله يخلف عليك. لا ما كانش هنايا. هاي voilà. لا لا لا. خلصت. قالت لها عمي ما نعرف قداه مره، ناضت هي ما قدرتش، قالت لها دبر راسك كملي. جات تكمل، جات تكمل، قالت لها عمي ما نعرف قداه مره، ناضت هي ما قدرتش، قالت لها دبر راسك كملي. جات تكمل، جات تكمل. Je vais m'abonner à toi. Je vais te l'envoyer tout à l'heure. Voilà, accepte. C'est qui, je sais pas, c'est deux vieilles comme ça et tout. يلعبوا مع بعضهم، y a pas de mal. انا نشوفهم قاعدين ils s'amusent comme tout le monde. عمل كما tu parles sur Olivier. Olivier قال لي واش لابسه في رجلك؟ تعرف دوك الخامجين هذوك اللي تاع بالك. مش مانيش ناقصات وانايا. طبقوا عليها الاحكام، ويطبقوا عليها الاحكام. اي بصح مسكينه جات قالت لك قالت لها انا كملي. كي جات تكمل المرة الاولى الثانية تقلبت. طاجين هاي البيله ال marché حبيبتي، ال marché انا والله les magasins تاع العرب. طبق عليها الاحكام السلة. حمزة سلام خويا. احنا comme d'habitude طيبو في الكسرة، نديرو الحميص بنات، الله يجعل البركة. صاي خاصني حوايج بزاف، خاصني البن، خاصني الزيت، خاصني les feuilles de brick، خاصني نخرج. ما عنديش شوربة حبيبتي، خاصني نشري اللحم. البنات رمضان يدي دراهم بنات، pas croire. C'est pour ça شتوني نهار الجمعة ما رحتش لل marché parce que ما عنديش البنات، ما نقدرش. Pas tout le temps, je peux pas aller tout le temps. لحم 15 € البنات. العيشة غلات vraiment. هاي تقولي ما نشريش لحم، تشري جناوح تاع les ailes de poulet. ها البنات les ailes de poulet 5 € الكيلو. ها البنات حنا بكري شكون هو اللي ياكل les ailes de poulet؟ كنا نعرفوهم ما ناكلوهمش، كانوا 1 euro et quelque. كان واحد ما يشريهم les ailes de poulet. درك ولاو بالشان تاعهم وبالهمه تاعهم. لعبي جولات دخلي بهم دراهم يا حبيبتي، ما عنديش داعمين. انا كنلعب جولات ما عنديش داعمين. مكة نقصي الكاطو حبيبتي، je mange pas de gâteau. انا je mange qu'est-ce qui est salé sucré, j'aime pas trop. Je mange de temps en temps avec elle, mais j'aime pas trop. C'est pas mon truc. ما شتوني كي نطيب tout ça المقرود الكاطو كناكل شوية هكا والاخر نمدو البنات. اني سمن صح، c'est pas bon. الصحة الشحمة c'est pas bon pour la santé, la vérité. عندك حق. صوفيا باريس سلام حبيبة. الشحمة مش مليحة يا البنات، ما هي مليحة. تعيي العبد، عاد بالسيف لا نوقف، بالسيف نطلع الدروج، بالسيف نمشي. تعمل لك هنا تغم لك القلب تاعك، تغم لك الكبدة تاعك، تكسر لك الركابي تاعك. تتعنب. Oui ma chérie, je suis de Annaba également, moitié moitié. Enfin, حنا كل des Algériens ma chérie. عندنا drapeau واحد. نحب الناس كل، j'aime tout le monde ma chérie. J'aime المسلمين كل والعرب الكل. وكاع الديانات كل je les respecte. Enchantée ma chérie. حورية سلام حبيبتي. Moi j'ai pris 15 kilos. Lovely. سنة يخرج رمضان ونديرو la marche un peu. الا كان قدرتي على sport ديري شوية sport، الا كان ما قدرتيش عطيها بالمشي حبيبتي. ما كان ما يعطيكش الدراهم ال social. انا البنات راني حكيت لكم ال problème تاعي هو الدراهم اللي يعطيولي نخلص بهم loyer parce que الدار كبيرة، ومادام عندي الكريدي تاع loyer ما نقدرش نقل البنات، فهمت؟ وديك النهار كنت في la merde البنات على التريسيتي هذاك اللي جاني 200 et quelques تريسيتي وشوية كانوا يحقصوهولي. ال social هذوك اللي يعطيوني يروحوا بين الكرا والانترنت و l'assurance تاع الدار والتليفون، ونبقى انايا نزيد ندخل في ال découvert، تزيد تنك تسلف لي البنكه تانك، خلاص البنكه تانك هذيك اللي يسلفوا لك هذاك par mois يديو les intérêts تاعهم. Chérie si tu peux pas كي تقدري يا ربي تعيشي السمانه تاكلي après تقعدي في la merde سمانه، ما نقولكش راح تعيشي je sais pas quoi، يعني على قد الحال. Je cherche un studio. Alors je dis c'est ça, qu'est-ce que je vais faire? Je vais prendre un 9-2. قلت ما عندي ودي مريض معايا. Je prends un 9-2 c'est tout. يعني chambre نعطيها لولدي، هو كبير مش حنتحرك قدام ولدي، وانايا نرقد في الصالون sur ال canapé tout simplement. هذيك من الكرا والتريسيتي. Oui ma chérie كرا 700,000 حبيبتي، 700 اورو غير الفم يقول 700 euros ma chérie. Y a trop de frais en France. Oui ma chérie. جاتني هذيك المرة كي خرجت في السبيطار البنات jusqu'à maintenant عندي واحد la facture والله طلعت لي 110 اورو تاع un ticket de bus. Pourtant انا خارجه من السبيطار مريضه، كيما راني مريضه تشوفوا فيا تيو وكلش، quelqu'un n'a rien à foutre. تيو مش تيو، مريضه ماكش مريضه ما يهمناش. حنا كي تطلعي في الترام تخلصي وما عندناش بيك. Non, ma chérie, quand j'avais des petits, j'avais l'aide du logement. Mais maintenant, ça y est, maintenant, il faut... ترحلي ma chérie. Tu prends un petit appartement. يعطيك 150 euros ma chérie, quoi. احسبي نحيها انت من 700 euros. Ça te fait rien du tout. بكري كي كانوا الولاد صغار، oui كي كانوا الولاد صغار ما شاء الله، كنت داري كنت نخلص فيها 70 اورو البنات، 70 euros c'est tout كنت نخلص البنات. الناس اللي عايشين فيهم، اللي عايشين في الغربة فاهمين qu'est-ce que je suis en train de dire. انا كنت خلصت كريدي امي سلام، كنت خلصت كريدي البنات تاع الدار، راني رحت البنات ما بقاش في دار كما كبيرة عليا البنات. اولا pour ال ménage كبيرة عليا، ثانيا الكرا كبيرة عليا البنات، الكرا ما نقدرش غالية. مكوين سبتي هذيك الحية باش تهبطي الكسرة صح اختي؟ ايه حبيبتي شريتها من marché برك، هادي 2 euros ma chérie، 2 اورو في ال marché تلقايهم كاينين même الكبار، كبيرة كبيرة البنات، parce que القبايل يديروا كسره كبيرة قلت لك البنات، فهمتوا؟ كبيرة، كاين كبار وكاين صغار، ال marché كاينين ma chérie. تعاونك، parce que مش طاجين تاع طين البنات، ومش فوق الطابونه ولا حاجه. donc طاجين تاع الحديد هكا كاينين des endroits ما يطيبهملكش بونه ولا حاجه. donc طاجين تاع الحديد هكا كاينين des endroits ما يطيبهملكش. وحنا نديبانيو البنات، مش كسره تاع كيما تاع البلاد، ça n'a rien à voir البنات، حنا قاعدين نديبانيو وخلاص. انا قبل ما نشريها البنات كنت ندير بالدغشه، انا باش ما تحرقليش دابا. يعني كنت ندير كيما هكا حبيبتي، كيما نقولوا. درك راني طيبتها هكا، شوفوا انا كيف طابت وهي مازال ما طابتش. شوف ندير هك، بكري كنت ندير بال torchon برك. كي رحت انا عديت واحد المراة قاعدة تخدم في الكسرة، تبيع في ال marché، واحد القبيليه، لقيتهم قاعدين يخدموا بيه هذوك اللي معاها، وهي قاعدة تخدم بها. Bon moi je l'ai pas demandé، ما قلتلهاش tout ça. Après قلت انا بالك النجاره تاع البلاد يخدموا فيها. واحد النهار انا قاعدة ندور في ال marché البنات ونشوف الراجل يبيع فيها، قلت له قدا؟ قال لي 2 euros. قلت له d'accord، بصح الكبار c'est plus cher ma chérie. Parce que هذا même تتركزي هكا ديما ديما يخرج لك شوية الصهد هكا، تتحرقي شوية، بصح هذاك صح والله c'est bien.